السلام عليكم خواتاتي، كي راكم دايرين؟ راكم غاية صحة لاباس؟ الحمد لله يا ربي وصحة فطوركم. كما راكم تشوفوا جبت معاكم اليوم وصفه الكنافه اللي هي القطايف محشيين بالكريمه. قبل ما نبداو la vidéo تاعنا نهار اليوم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. لهنا نروحوا للمقادير تاع الوصفة تاعنا وطريقه التحضير. بسم الله. لهنا عندي جبت كاسرونه وراني حطيت فيها لهنا زوج كيسان تاع حليب. يعني هاد الوصفة اقتصادية وخفيفة وشابه بزاف، وهاد الكنافه تاعنا يعني ما تقهمش، وحنا تاكلي منها بلا ما تقهمك كيما نقولوا حنايا، يعني ماشي. لهنا نروحو نزيدو لها النشا اللي هي مايزينا. لهنا كل كاس تاع حليب يعني كقاعدة عنده زوج مغارف bien bombées تاع النشا. يعني هنا عندي زوج كيسان تاع حليب درت لهم 4 مغارف. ولا هنايا عندي سكر cristallisé يعني سكر عادي و la vanille، درت لها زوج مغارف سكر وشوية تاع la vanille. هنا خلطتها بارد في بارد. نروح لهنا نديرها على النار ثقيلة ونبقى نحرك فيها حتى تتقل معايا هذيك الكريمة. هكذا ونروحو نديروها على النار. لهنايا حتى من نشوفوها تقلت لي رايحة نزيد لها كاس تاع القشده الطريه crème fraîche. ما عندكمش la crème fraîche زيدوا لها وحده تاع قوطي yaourt nature، يعني كاضافه برك mais يعطيها بنه يعني ما شاء الله. يعني نهتم نشوفها غلات لي راح نزيد لها هذاك الكاس تاع القشده. لهنا عندي كمية تاع القطايف هكا. دوك نروح نبدا نحل هذوك القطايف تاعي ما يجوني شابين يعني ما شاء الله، ماشي معقدين بزاف. لهنا باش القطايف يعني باش تحلوهم بيا لازم تكون عندكم زوج تاع les récipients، يعني باش واحد تحلو فيه وواحد تحطو فيه هكا، باش ما تبقوش غير هي وتعاودوا ترجعوا فيها غير هي وتحلوا فيها وما تعرفوش روحكم شراكم تخدموا. يعني كما راكم تشوفوا هنايا راني نقطع ونخدم باش تجيني ساهله يعني العملية. نحتاجهم هكا مقطعين حتى وتقطعيهم بالمقص يعني عادي. هنا شوفوا كي نصيب هذوك العقدات نبدا نحل فيهم وندير فيهم في ال récipient زوج. يعني كما قلت لكم من لهنا هاد العملية يعني تساعدكم بزاف، ولا هنا قد ما تقطعيها قد ما راح تساعدك. يعني كاين شي وصفات ما نحتاجوهاش مقطعه، وشي كيما في هذه الكنافه كي تجي مقطعه تجي مليحة، يعني راح تساعدنا الخدمة. رايحة نحلها كامل كيما هكا، نحلها كامل بهذا الشكل. يعني سهلة قدام الاذان تاع المغرب، يعني تكوني وجدتي احلى كنافه وللسهرات رمضان، يعني كنافه معسله يعني بالكريمه ما شاء الله. يعني هادي نغيروا شوية على القطايف تاعنا يعني اللي فيهم المكسرات وكاع، يعني حتى هادي وما عندنا ما نقولوا فيها mais تنتكل. يعني كيما نقول حنا ما تجيش فيها هذيك الحلاوة الزايدة. déjà كيما شفتوا مع العسل وكاع ما شحال ما قويتش السكر، درت غير زوج مغارف. يعني واللي يبغوا الحلاوة بزاف دي كتري السكر، يعني mais راح تجي باسله صراحة. لهنا بعد ما كملتها كامل رايحة نرجع الاخرى. شوفوا كيما هنا قلت لكم يعني العملية تجيكم سهلة. لهنا عندي مارغرين، هنا عندكم مسمن ولا عندكم زبدة ولا اللي عندكم. لهنا عندي حاجة تاع 100 غرام برك تاع السمن، انا هنا استعملت السمن. عندك مارغرين ديري مارغرين. لهنا رايحة نحلها واللي تتشرب لي كاع، وانتي شوفي عينك هي ميزانك، يعني حنا تقريبا كاس تاع السمن دايب. لهنا انا ما كلاليش هذاك الكاس كامل، يعني انا درت غير شوية في الكاسرونه، وراني نشوف راني ندخل فيها ونشوف، يعني ما يعني كل وحده والقطايف تاعها. انتي l'essentiel ديري عندك كاس تاع ليدام، اي حاجة عندك مارغرين salée، عندك السمن، عندك يعني تفي بالغرض. mais هاد المعسلات يعني surtout هاد الحلويات الشرقية يبغوا بزاف السمن، كيما البقلاوه التركية وكيما كل الحلويات السورية وكاع يجوا ميدمين بزاف، يبغوا السمن. même الحلويات التقليدية تاعنا يبغوا السمن بزاف، يعني يعطيهم واحد النكهة ويعطيهم واحد البنه، يعني ما شاء الله. هكا رايحة ندخل كامل، déjà شوفوا كاع راهم تشربوا لي يعني ما شاء الله. دوكا نروح نجيب السنيوه تاعي، بعد ما دهنتها بالسمن. ولهنا ما تنساوش بلي راني وجدت هذيك الكريمة وراني طفيت عليها. لهنا تبغي تاني حتى توجدي الطبقة الاولى وتروحي توجدي الكريمة تاعك، يعني normal. زعما الا خفتي الكريمة رايحة تجمد لك وماهيش رايحة تساعدك. mais انا normal كانت يدي خفيفة، و déjà انا كي بديت فيها بنتي قاعدة تحرك فيها، يعني هذا وين وجدتها. دوك نقسم الكمية. الكمية الكبيرة هي اللي غادي نديروها في la base، يعني والربع رايح نديره من الفوق. لازم هكا تكونوا زعما طلع. لهنا راني دهنت الصينية تاعي. لهنايا انا راني شغل موالفتها هبطتها كامل، يعني المبتدئات روحوا لها غير بشوية، قلعوا بشوية وبداو ديروا في القاع تاع السنيوه تاعكم قبل، باش كيما نقولوا حنا لازم كاع السنيوه تاعكم تتغطى بالقطايف، باش هذاك الحشو ما لهنا. البلايص اللي تيبو فيهم السمن بزاف خلوهم عادي، يعني دوك يشموا ريحه السخانه رايحين هما ينحلوا ويطيحوا لوحدهم. هكا رايحة كامل. شوفوا لهنا درت غير سنيوه صغيرة، mais زعما شدت لي حاجة تاع 3 ايام 4 ايام. نعرفوا باللي رمضان، يعني للسهره حبه واحدة تكفي. وشتو نبغوا الصوالح هادو الحلوين وما تنقاملكش يعني بزاف في الدار. وفي الدار يعني تعرفي روحك شكليتي وش وكلتي لولادك وش كليتي نتيا، يعني c'est la meilleure. من داك نخلعوا رواحنا بحاجة نديروها في الدار. هكا رايحة نحلها كامل كاع، ما يبقالناش كيما نقولوا حنا السنيوه تبقى تبان من تحت، باش كي نديروا هذيك الكريمة تاعنا مش راح تهود لنا في السني وتنحرق. هكا ودوكا نبدا نضغط لهنا. هاد الخطوة يعني مهمة بزاف. لهنا عندكم اي حاجة تضغطوا بها. لهنا دوك انا نجيب سنيوه صغيرة ونبدا نضغط بها باش كيما نقول حنا ندير la base، يعني قاعدة متينة. لهنا عندي سنيوه ونبدا نضغط يعني على حساب ما جاب جهدي كيما نقولوا بالعامية. لهنا تضغطوا bien. هكا باش نديرو. وما تنساوش الحواشي لازم يجي طالع، يعني باه من بعد كي نديرو الكريمة تاعنا مش راح تلحق لنا كيما نقولوا حنا للحواشي وتنحرق، يعني ما تنساوش تطلعوهم على الحواشي. هكذا. دوك نجيبو الكريمة تاعنا. déjà كيما قلت لكم انا يدي كانت خفيفة، ça veut dire صبتها مازال ما بردتش. يعني وانتي الى عرفتي روحك يعني ثقيلة، كملي هذيك الخطوة الاولى تاع ديري القطايف تتعس، تزيتيهم كيما نقولوا، ديري لهم مارغرين وديريهم في la base وتخدمي كاع هاد الخطوة، عاد تروحي تحضري الكريمة تاعك. ان شاء الله بربي تكوني فهمتيني برك، باش الكريمة تاعك يعني كيما حنا ما تصيبيهاش بردت وتغبنك كيفاش. mais انا يعني كي بديت خليت بنتي يعني واقفة معاها وقعدت نخدم. شوفوا الكريمة هذه جات top، واحد البنه مع هذيك la crème fraîche، oui la crème fraîche، يعني عطاتها واحد الذوق. كيما قلت لكم ما تتقيدوش، ما عندكش la crème fraîche كاين البديل اللي هو ال yaourt nature، الياغورت الطبيعي، يعني في تانيك هذاك في القشده يعني يجي يهبل. ما عندكمش تقدروا ديروا قشده طبيعية، يعني الحليب، النشا، السكر، la vanille. لا يكلف الله نفسا الا وسعها. كما قلت لكم يعني كل واحد ويدير مقدوره، كل واحد وش عنده، كل واحد وش كاين على حساب جيبه، يعني كل حاجة وعلى كما نقول حنا. هذه هي، ان شاء الله يكون وصل ال message. يعني كما نقول حنا والاكل اذواق وفن، يعني تتفني روحك في المطبخ تاعك. اللي هنايا نروحوا نبداو نديرو كما نقول حنا في les côtés في الحواشي، باش هذيك الكريمة ما كي تولي طيب يعني مش راح تسيح وتلحق لنا للسنيوه وتنحرق. يعني نديرو كاع les côtés. ولا هنا ماشي مهم يعني تتغطى لنا bien، parce que علاه هي الشي على من تحت باش تكون كاينه قاعدة متينة كيما نقولوا حنايا. هكذا ونروحو كامل نروحو لها غير بالعقل هكا. ما تتقلقوش غير بشوية، هي ما فيهاش خدمة بزاف. وان شاء الله نلمو كاع هادوك الشعيرات اللي راهم باش ما ينحرقولناش كيما نقولوا حنا من بعد، نلموهم كاع بيدينا هكا ونقو كاع السنيوه تاعنا ونتحفوها ونطبطبوا عليها هكا غير بشوية بيدينا هكا. ما تخافوش من الكريمة تاعكم زعما en cas، mais normal هادوك les chutes كامل نهبطوهم باش ما ينحرقوش من بعد، وتجينا كيما نقولوا حنا على مستوى واحد. لهنا راني شعلت ال four تاعي، كل four وكيفاه كي يسخن كي ندخلوها نقصوا له ونخلوها طيب على اقل من مهلها، يعني ماناش مقلقين عليها، نقصوا لها وخلوها طيب. يعني كيما قلت لكم كل واحدة وال four تاعها. انا درتها طيب على 180 درجه، كي دخلتها ال four درتها 150 درجه وخليتها على غرضها الطيب، مش راح تنحرق، تتحمر لكم تعطيكم هذاك اللون الذهبي. لهنا عندي عسيله، يعني مش راح نقولها déjà. شوفوا الحسن شحال même pas ربع تاع كاس، même pas هادي ما تاكلش العسل بزاف. وهكا لا نشربها. لهنا اي حاجة عندكم ديكوروها بها من الفوق، عندكم pistache، عندكم les cerises confites، يعني اللي عندكم. انا خليتها هكا simple خو، ويعني للسهره برك يعني كاين اللي هنا اللي يديروا لها شربات، يعني تجيكم كي شغل الطريه، يعني normal ديري شربات تاعك وتسقيها، يعني تاني تجي c'est la meilleure. هي زعما تاني الاصلية بالشربات، mais حنا الجزائريين نبغوا بزاف نخدموا بالعسيله، mais المشرق العربي يخدموها بزاف بالشربات. لهنايا شوفوا قطعتها déjà، هذا هنايا راهم قضاو عليها بصحتهم وليداتي، راهم لهنا. شوفوا هذيك الكريمة هادو هنايا درناها للسهره. لهنا رايحة نقطع معاكم حبات واحد اخرين يعني اللي بقاو. يعني هنا حتى مور الفطور وكاع جيت لهنا نحط لكم باش تشوفوا القوام تاعها. نقطع لكم حبات وتشوفوها. يعني لهنا نتوما ال morceau اللي ديروه، ديروه كبير، ديروه صغير، ديروه يعني هذاك الشيء كما يقولك يخصكم. لهنا كما قلت لك عندك les cerises confites ديرها، عندك مكسرات، عندك. شوفوا لهنايا يعني نوريكم هذيك الكريمة. يعني والله غير روعه هاد الكنافه، جربوها برك مش رايحين تندموا عليها، وان شاء الله يا ربي تعجبكم وتحضروها في اقرب وقت. هيا لا شوفوا يعني كيفاش جات معسله وما تقهمش كما قلت لكم، يعني top. شوفوا لهنا القوام تاع هذيك الكريمة كيفاش داير. هذه malgré بردت يعني كي كانت في ساعتها تسيح، يعني ما شاء الله. ولا هنايا شهيتكم في الجنة خياتي، وما تبخلونيش بال j'aime، ومع السلامة.